بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا نزال في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: ثم يقسم باقي الغنيمة. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والمستمعين ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: ثم يقسم باقي الغنيمة، وهي 4 أخماسها بعد إعطاء النفل والربح بنحو قل ومميز على ما يراه. للراجل سهم ولو كافرا، وللفارس 3 سهم له وسهمان لفرسه إن كان عربيا، لأنه صلى الله عليه وسلم أسهم يوم خيبر للفارس 3 أسهم، سهمان لفرسه وسهم له، متفق عليه عن ابن عمر رضي الله عنهما. وللفارس على فرس غير عربي سهمان فقط، ولا يسهم لأكثر من فرسين إذا كان مع رجل خيل، ولا شيء لغيرها من البهائم بعدم وروده عنه صلى الله عليه وسلم. نعم، لا يزال الحديث في الكلام على أحكام الغنيمة، وذكرنا أن هناك سهم لله ولرسوله ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، ويخرج أولا، ثم يقسم باقي الغنيمة. قال: وهو 4 أخماسها بعد إعطاء النفل. والتنفيل ذكرناه سابقا. النفل هو إعطاء الربع في البداءة وإعطاء الثلث في الرجعة. قال: والرضخ هو إعطاء شيء من الغنيمة لمن لا يستحق شيئا محددا. قال: لنحو قن، والقن هو الرقيق، ومميز على ما يراه. يعني إعطاء الرضخ هذا يكون للقن وهو الرقيق، ويكون للمميز، لأن المميز ليس ممن يستحق من الغنيمة القسمة المحددة. على ما يراه يعني على ما يراه الإمام، لأن هذا يرجع إلى اجتهاده. ثم قال: للراجل سهم ولو كافرا. للراجل أي الذي يمشي على رجله أو الذي يكون في الغزو على رجله، هذا له سهم واحد. يقولون لأن نفعه أقل من نفع الفارس. قال: ولو كافرا، وهذا مبني على أن المذهب يجيز الاستعانة بالكافر، لكن عند الضرورة إلى ذلك. وإذا كان خروج هذا الكافر بإذن الإمام وكانت الاستعانة به عند الضرورة فإنه يسهم له، لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم استعان بأناس من اليهود في حربه فأسهم لهم. قال: وللفارس 3. وللفارس أي الذي يكون على فرس، هذا يكون له 3 أسهم، بشرط أن يكون فرسه عربيا، لأن الفرس إما أن يكون عربيا أو غير عربي. فإن كان فرسه عربيا فله 3 أسهم، سهم له وسهمان لفرسه. وإن كان فرسه غير عربي فله سهمان، سهم له وسهم لفرسه. قال: لأنه صلى الله عليه وسلم أسهم يوم خيبر للفارس 3 أسهم، سهمان لفرسه وسهم له، متفق عليه عن ابن عمر. وجاء عند سعيد بن منصور أن الخيل أغارت على الشام فأدركت العراب في يومها، وأدركت الكودان أي البراذين ضحى الغد. العراب يعني الخيل العربية الأصيلة، والبرذون خيل غير الأصيل. قال: وعلى الخيل رجل من همذان يقال له المنذر ابن أبي حميضة، فقال: لا أجعل الذي أدرك من يومه مثل الذي لم يدرك، ففضل الخيل العراب على غير العربية. فذكر ذلك لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال: هبلت الوداعي أمه، يعني كأنه أعجب بصنيعه عندما فعل هذا الأمر. يقول الموفق بن قدامة: ولم يعرف له مخالف من الصحابة في ذلك. ويقولون الفرس 4: الفرس العربي
هو الذي أبواه عربيان، وهذا يسمى العتيق. والفرس غير العربي على أنواع. النوع الأول الهجين، وهو ما كان أبوه عربي، الأب عربي والأم غير عربية. والثاني المقرف، يسمونه المقرف، وهو بالعكس، أمه عربية وأبوه غير عربي. والثالث البردون، وهذا ما كان الأب والأم غير عربيين. فهذه أنواع الفرس، يعني أنواع من أنواع الفرس. أو كيف تجمع؟ فرائس؟ لا، أفراس. نعم، يمكن أن تجمع على أفراس. نعم. قال: وللفارس على فرس غير عربي سهمان فقط، ولا يسهم لأكثر من فرسين إذا كان مع رجل خيل. يعني لو افترضنا أن الشخص معه فرسان، فكم يسهم له؟ فرسان عربيان؟ لا، خمسة. نعم، الفرس العربي الأول 2 والثاني 2 وله 1. لو زادت على 2 لا يسهم لأكثر من 2. هذا معنى عبارة المصنف: ولا يسهم لأكثر من فرسين إذا كان مع رجل خيل. واضحة؟ قال: ولا شيء لغيرها من البهائم. يعني لو كان مع الإنسان غير الفرس، كان معه فيلة ولا إبل ولا غيرها، قالوا لا يسهم لغير الفرس، لأن الأحاديث وردت فيه بخصوصه. تفضل. الرضخ هو الإعطاء دون تحديد، وإنما بنظر الإمام، يعني يعطيه شيء غير محدد. نعم. ويشارك الجيش سراياه التي بعثت منه من دار الحرب فيما غنمت، ويشاركونه فيما غنم. قال ابن المنذر: روينا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وترد سراياهم على قعدهم. وإن بعث الإمام من دار الإسلام جيشين أو سريتين انفردت كل بما غنمت. نعم، هذه مسألة تتعلق بحكم السرية. والسرية ذكرنا معناها في الدرس الماضي، وأنها ما كان قطعة من الجيش في نحو 100 فارس أو قريبا منه. فيقول: لو كان عندنا جيش وبعثت سرية من هذا الجيش، فإذا كانت هذه السرية بعثت من دار الحرب، فإن هذه السرية تشارك الجيش، والجيش يشارك السرية. قال: ويشارك الجيش سراياه التي بعثت منه من دار الحرب، هذا قيد، فيما غنمت، ويشاركونه فيما غنم. السرية تشارك الجيش، والجيش يشارك السرية. قال ابن المنذر: روينا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وترد سراياهم على قعدهم. وورد أن النبي صلى الله عليه وسلم لما غزا هوازن بعث سرية من الجيش إلى أوطاس، فغنمت السرية، فأشرك النبي صلى الله عليه وسلم بينها وبين الجيش. قال: وإن بعث الإمام من دار الإسلام، هو قبل قليل قال متى تكون المشاركة؟ إذا كانت بعثت من دار الحرب. فإن كانت قد بعثت من دار الإسلام، سرية بعثت مستقلة وجيش مستقل، فكل يختص بغنائمه. قال: وإن بعث الإمام من دار الإسلام جيشين أو سريتين انفردت كل بما غنمت. نعم. والغال من الغنيمة وهو من كتم ما غنمه أو بعضه لا يحرم سهما، ويحرق وجوبا رحله كله ما لم يخرج عن ملكه إلا السلاح والمصحف وما فيه روح، وآلته ونفقته وكتب علم، وثيابه التي عليه وما لا تأكله النار. بلى. قال يزيد بن يزيد بن جابر: السنة في الذي يغل أن يحرق رحله. رواه سعيد في سننه. نعم، هذه مسألة في الغال من الغنيمة. والغلول من الغنيمة كبيرة من كبائر الذنوب، لأن الله جل وعلا قال في كتابه الكريم: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم في الذي غل شملة:
ثم شهد له بعض الناس بالجنة، قال صلى الله عليه وسلم: كلا والذي نفس محمد بيده إن الشملة لتلتهب عليه نارا أخذها من الغنيمة يوم خيبر لم تصبها المقاسم. وهذا أخرجه مسلم. قال: والغال من الغنيمة. بدأ أولا بالتعريف فقال: هو من كتم ما غنمه أو بعضه. ما هي الأحكام المترتبة؟ قال: لا يحرم سهمه، لا يحرم سهمه، أي أنه يعطى سهمه ضمن الغانمين لأنه قد استحقه بجهاده. قال: ويحرق رحله كله، هذا الحكم الثاني، ويحرق وجوبا رحله كله ما لم يخرج عن ملكه. إذن هو الآن ذكر الحكم الثاني. الحكم الأول أنه لا يحرم سهمه، والحكم الثاني أنه يحرق رحله وجوبا، إلا ماذا؟ إلا إذا خرج من ملكه، مثل لو باع. الصورة الثانية إذا مات هو، ولم يذكرها لكن هذه ظاهرة. الأمر الثالث السلاح، فالسلاح هنا لا يحرق لأنه يحتاج إليه في القتال. والأمر الرابع المصحف. قالوا أن سالم بن عبد الله سئل في من غل مصحفا قال: بعه وتصدق بثمنه. والأمر الخامس ما فيه روح، مثل الدابة التي يركبها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن التعذيب بالنار، وهذه لا ذنب لها فهي عجمة. والأمر السادس آلته. آلة ماذا؟ أيوة، آلة الحرب وآلة الدابة التي يركب عليها، مثل اللجام والسرج ونحوها. والأمر السابع نفقته، يعني لو كان معه مال ينفق منه على نفسه فيحرق رحله الذي غله، لكن المال هذا لا نحرقه لأنه مكسبه آخر. والأمر الثامن كتب العلم، لأن هذه نفعها نفع ديني وليس لها تعلق بهذا الذي غل. والأمر التاسع وثيابه التي عليه، وهذا ظاهر لأنه لا يجوز أن نحرق ثيابه ونتركه ليس عليه ثياب. والأمر العاشر ما لا تأكله النار، مثل الحديد ونحوه الذي لا تأكله النار فلا يحرق. هذا هو المذهب، التحريق. وفي رواية أخرى في المذهب أن ذلك يرجع إلى اجتهاد الإمام، فإن رأى الإمام التحريق فعله، وإن رأى غيره فإنه يفعل ما فيه مصلحة. وقد رجح هذا شيخ الإسلام ابن تيمية، واستظهره ابن مفلح في الفروع، وصوبه المرداوي في الإنصاف. وبعضهم أورد إشكالا هنا. ما هو الإشكال؟ قالوا أن التحريق هنا فيه إيش؟ فيه إفساد للمال، والله جل وعلا نهى عن إفساد المال. وقد أجاب على ذلك الفتوحي في شرحه على المنتهى فقال: حرمة المال مشروطة بما إذا كان إتلافه بغير مصلحة، أما إن كان لمصلحة فلا بأس. قالوا بدليل جواز إلقاء المتاع في البحر إذا خيف عليه من الغرق. نعم، تفضل. فله، يعني هذه الأشياء كلها تكون لا تحرك. نحن قلنا يحرك متاعه، ذكرنا 10 استثناءات: إذا ما خرج عن ملكه، أو المصحف والسلاح ما فيه روح، آلة الدابة وآلته، والنفقة وكتب العلم وثيابه وما لا تأكله النار، فيكون له فلا تحرك. واضح؟ قال يزيد بن يزيد بن جابر: السنة في الذي يغل أن يحرق رحمه. رواه سعيد في سنن. سعيد هذا إذا قالوا سعيد من المقصود به؟ لا، سعيد بن منصور، سعيد بن منصور، وهذا له سنن وجد بعضها ولا يزال بعضها مفقودا، والموجود منها مطبوع. نعم. وإذا غنموا أي المسلمون أرضا بأن فتحوها عنوة بالسيف
فأجلوا عنها أهلها، خير الإمام بين قسمها بين الغانمين ووقفها على المسلمين بلفظ من ألفاظ الوقف، ويضرب عليها خراجا مستمرا يؤخذ ممن هي بيده من مسلم وذمي، ويكون أجرة لها في كل عام، كما فعل عمر رضي الله عنه فيما فتحه من أرض الشام والعراق ومصر. وكذا الأرض التي جلوا عنها خوفا منا أو صالحناهم على أنها لنا ونقرها معهم بالخراج، بخلاف ما صولحوا على أنها لهم ولنا الخراج عنها، فهو كجزية يسقط بإسلامهم. وإذا غنموا، الآن سيتكلم المصنف رحمه الله عن حكم الغنيمة غير المنقولة، لأن الغنيمة إما أن تكون منقولة، وإذا كانت منقولة فقد بينا حكمها سابقا، أنها يخرج منها سهم لله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، ثم تقسم الأربعة الأخماس الأخرى على الغانمين. طيب، إذا كانت الغنيمة غير منقولة مثل الأرض، فهل حكمها مثل تلك؟ قال: وإذا غنموا أي المسلمون أرضا بأن فتحوها عنوة يعني غلبة وقهرا بالسيف، فأجلوا عنها أهلها، خير الإمام. قالوا تخيير الإمام هنا تخيير مصلحة، تخيير الإمام تخيير مصلحة، كما يخير في الأسارة، فهو يخير في الأسارة أو في الأسارة، يخير بين المن والفداء والقتل. فكذلك في هذه الغنيمة يخير بين أمرين: الأمر الأول أن يقسمها بين الغانمين، فيصير حكمها حكم المال المنقول، فيصبح حكمها مثل المال المنقول. هذا الوجه الأول. قالوا بحيث أن كل واحد يعرف نصيبه من هذه الأرض، وهذا فعله النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر، ولذلك عمر رضي الله عنه قال: أصبت أرضا في خيبر لم أصب أنفس منها، فدل على أن عمر رضي الله عنه عندما أخذ هذه الأرض في خيبر وأخذها غنيمة. طيب، الحالة الثانية التي يخير فيها الإمام: ووقفها على المسلمين بلفظ من ألفاظ الوقف، ويضرب عليها خراجا مستمرا، أو يضرب عليها خراجا مستمرا يؤخذ ممن هي بيده. إذن الحالة الأولى أن يقسمها بين الغانمين، الحالة الثانية أن يفعل ماذا؟ أن يوقفها بين المسلمين ويضرب عليها خراجا مستمرا. وهذا فعله من؟ عمر. الأول فعله النبي صلى الله عليه وسلم، والثاني فعله عمر رضي الله عنه. فلما فتحت العراق وفتحت الشام وقفها عمر رضي الله عنه على الغانمين. ما هي وجهة نظر عمر رضي الله عنه في وقفها؟ لماذا لم يفعل بها مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، قسمها بين الغانمين؟ أيوة، أمران: الأمر الأول أنه في زمن عمر رضي الله عنه فتحت بلاد كثيرة ودخل كثير من الناس في الإسلام، فقال: لو أن قسمناها بين الغانمين لم ينتفع غير الغانمين وهم كثير من المسلمين. فأراد عمر رضي الله عنه أن يشمل بهذا النفع، أن يصل إلى كثير من المسلمين ولا يقتصر فقط على الغانمين. الأمر الثاني تقوية موارد الدولة لذكر الشيخ عبد الله. فهذا فعل عمر رضي الله عنه، فعله باجتهاد رضي الله عنه. وقالوا أن الخراج الذي يضرب هنا يكون بحسب الحال. قال خراجا مستمرا يعني دائما بحسب الحال. بحسب الحال قالوا باختلاف الزمن والبلد وموقع الأرض وغيرها. مثل لما نقول الآن واحد يبغى يبيع أرض، إذا كانت الأرض على شارع تجاري قيمتها أعلى من الأرض الداخلية، فكذلك إذا وقفت مثل هذه الأراضي فلا تعامل بحال واحد، وإنما يفرض على كل أرض الخراج الذي يناسبها. نعم. قال ويكون أجرة لها في كل عام. إيش هو اللي يكون أجرة؟ الخراج. لا، الخراج. ويكون الخراج هذا اللي نأخذه، الخراج يعني ما يضرب عليها ويسمى أجرة، فهو حكمه يكون كالأجرة كما فعل عمر رضي الله عنه فيما فتحه من أرض الشام والعراق ومصر. طيب، هذا بالنسبة للغنيمة غير المنقولة من الأرض. هل يعطى غيرها حكمها؟ قال وكذا الأرض التي جلوا عنها خوفا منا. وهذه الصورة هي صورة الفيء،
هذه الصورة صورة الفيء، عندما يريد المسلمون يدخلون على أرض ولكن ما يواجهون قتال ويغنمونها مباشرة، هذا يسمى الفيء. وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول إلى آخر الآية. قال وكذا، يعني أن هذه الصورة أيضا يخير فيها الإمام بين الأمرين، يقسمها بين الذين كانوا يريدون الدخول ويغنمون، أو بين أن يوقفها ويضرب عليها خراجا مستمرا. قال أو صالحناهم على أنها لنا ونقرها معهم بالخراج. هذه الصورة الثالثة. صالحناهم من هم؟ الكفار. صالحناهم على أنها لنا يعني للمسلمين ونقرها معهم بالخراج، يعني تكون الأرض لمن في هذه الصورة؟ للمسلمين. نعم. قال بخلاف ما لو صولحوا على أنها لهم. هذه الصورة الرابعة. الصورة الرابعة العكس، تكون الأرض معهم هم المشركين ويضرب عليها الخراج. قال فهو كجزية يسقط بإسلامهم. لماذا؟ لأنه ضرب عليهم من أجل كفرهم، فإذا أسلموا سقطت عنهم. فهنا ذكر المصنف 4 صور، 3 منها أعطاها حكم واحد، والرابعة أعطاها حكم آخر. واضحة؟ الصورة الأولى الأرض المغنومة، والصورة الثانية الأرض التي يجلون عنها خوفا من المسلمين، والصورة الثالثة الأرض التي يصالح الكفار على أنها تكون للمسلمين ويدفعون فيها الجزية والخراج. أما الصورة الرابعة فهي عكسها، إذا صولحوا على أن الأرض لهم ويضرب عليهم الخراج والجزية فهذه قال فهذه تكون كجزية تسقط بإسلامه. نعم تفضل. إذا انتقلت إلى المسلم سقطت. نعم. إيه؟ الثالثة صحيح، لكن الثالثة الأولى والثانية والثالثة ما تسقط، الخراج ما يسقط، في الرابعة يسقط. هذا الفرق. واضح الآن الفرق؟ في الرابعة يسقط بإسلامهم. نعم. أما الصورة الثالثة فكأنهم أجراء، الأرض لنا نحن وهم كالأجراء. بلفظ من ألفاظ الوقف، هذا سيأتينا إن شاء الله في كتاب الوقف، لأن ألفاظ الوقف قسمان، ألفاظ صريحة وألفاظ كناية. والألفاظ الصريحة في الوقف مثل لفظ وقفت وحبست وسبلت، هذه ألفاظ صريحة. وهنا حبست وسبلت وأوقفت أو وقفت، هذه كلها ألفاظ صريحة. نعم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم جاء بهذه الألفاظ في أكثر من حديث. ولما يعرف الفقهاء الوقف يقولون هو تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة. نعم. الكناية كثيرة، مثل لو قال أعطيتك هذه الأرض وفي نيته أن تكون وقفا، فالكناية لابد أن ترتبط بالوقف. لما تقول مثلا أنت الحين تريد أن تشتري جوالي، قلت أعطيتك الجوال ب100، لفظ أعطيتك هبة، لكن هل مقصود أني أعطيك هبة؟ لا، هذا لفظ كناية في البيع، صح ولا لا؟ يفترض أني أقول بعتك ب100، هذا اللفظ الصريح. وهكذا إن شاء الله ندخل على المعاملات وتبين بعد. تفضل. إيش نعم. ولكن هذول يعملون بالنص فيهم. صحيح، وهذا ذكرناه الآن سيذكره، أن المرجع في تقدير الخراج والجزية إلى اجتهاد الإمام. ممكن يجعل نصف، ممكن يجعل ثلثين للمسلمين وثلث لهم، ممكن يجعل ثلثين لهم وثلث للمسلمين، فتقديره راجع إلى الإمام. نعم. والمرجع في مقدار الخراج والجزية حين وضعهما إلى اجتهاد الإمام الواضع لهما، فيضعه بحسب اجتهاده، لأنه أجرة يختلف باختلاف الأزمنة، فلا يلزم الرجوع إلى ما وضعه عمر رضي الله عنه. نعم، لا يلزم الرجوع إلى ما وضعه عمر، لأن عمر رضي الله عنه جاء في الحديث أنه قال: وضعت على كل جريب، عندكم في الهامش،
من الأرض درهما وقفيزا وعلى كل رأس درهمين لا يشق ذلك عليهم ولا يجهدهم. قال فكانت 48 فجعلها 50. فالمذهب أنه لا نتقيد بما وضعه عمر، لأن هذا يختلف باختلاف الزمان والحال والمكان. نعم. وما وضعه هو أو غيره من الأئمة ليس لأحد تغييره ما لم يتغير السبب، كما في الأحكام السلطانية، لأن تقديره ذلك حكم. والخراج على أرض لها ماء تسقى به ولو لم تزرع. هذا الكلام اللي ذكره بعد لا يناقض الأول. لماذا؟ لأنه يقول الآن لو افترضنا أن عمر رضي الله عنه قدر تقديرا معينا في الخراج، ثم مع مرور الأزمان ما اختلف الحال، الأراضي سعرها زي ما هي في زمن عمر، وحال المسلمين من القوة مثل ما هو، وحال الكفار مثل ما هو، فبالتالي لا يوجد لدينا سبب يقتضي التغيير، لأنه قال هنا ليس لأحد تغييره ما لم يتغير السبب. أما إذا تغير السبب، فمثلا وضع شخص من الأشخاص، عمر رضي الله عنه أو غيره، وضع مثلا 50، فجاءت الأراضي بعد زمن عمر غليت، صارت غالية، صارت 50 ليست أجرة مستحقة، فيزاد فيها لأن السبب تغير. واضح الآن؟ نعم. والخراج على أرض لها ماء تسقى به ولو لم تزرع. يقول عندنا الأرض لها احتمالات. الاحتمال الأول أن تكون أرض سبخة لا تصلح للزراعة ولو كان الماء متوفرا، فهل نضع عليها خراج؟ لا تصلح للزراعة، خرجت هذه. طيب الثاني أرض تصلح للزراعة لكن لا يوجد ماء، فهذه لا يوضع عليها خراج، ما دام لا يوجد ماء ماذا نستفيد ولو كانت الأرض تصلح؟ الحالة الثالثة الأرض تصلح للزراعة والماء موجود ولو لم تزرع، فنضرب عليها خراج، لأن الأرض تصلح والماء متوفر. قال والخراج على أرض لها ماء تسقى به ولو لم تزرع. واضح الآن؟ نعم. لا على مساكن، هذا أيضا مما لا يضرب عليه الخراج. ذكرنا قبل قليل لا تضرب على الأرض السبخة ولا تضرب على الأرض التي ليس فيها ماء. الثالث لا تضرب على المساكن، والمساكن حكى ابن قدامة وغيره الاتفاق أنه ليس في المساكن خراج، لأن المساكن هي لحاجة الناس. نعم. ومن عجز عن عمارة أرضه الخراجية أجبر على إجارتها أو رفع يده عنها بإجارة أو غيرها، لأن الأرض للمسلمين فلا يجوز تعطيلها عليهم، ويجري فيها الميراث فتنتقل إلى. طيب نأخذ الأولى، ومن عجز عن عمارة أرضه الخراجية، الأرض الخراجية التي فتحت عنوة. فشخص كما ذكرنا قبل قليل عنده أرض وعنده ماء، وقلنا ازرع الأرض، قال لا أنا ما أستطيع. قلنا خلاص أنت الآن مخير بين أمرين، إما أن تؤجرها لغيرك ممن يستطيع أن يزرعها وينتفع المسلمون بها، وإما أن ترفع يدك عنها تبيعها تسلمها للمسلمين أو بغيرها. نعم. وش الفرق بين الصورة الأولى إجارتها وبين الصورة الثانية في قوله بإجارة؟ الصورة الأولى يده لم ترتفع عنها، باقي في ملكه. أما الصورة الثانية خرجت من ملكه. نعم. تفضل. لأن الأرض للمسلمين فلا يجوز تعطيلها عليهم، ويجري فيها الميراث فتنتقل إلى وارث من كانت بيده على الوجه التي كانت عليه في يد مورثه، فإن آثر بها أحدا صار الثاني أحق بها كالمستأجرة، ولا خراج على مزارع مكة والحرم. ويجري فيها الميراث. الآن الأرض الخراجية التي فتحت عنوة كانت لشخص من الكفار، الكافر هذا مات وجاء ولده بدله، فولده يجبر على الدفع الذي كان يدفعه والده، ما يختلف الأمر. ويجري فيها الميراث فتنتقل إلى وارث من كانت بيده على الوجه الذي كانت عليه في يد مورثه. واضح العبارة؟ فإن آثر بها، الآن آثر من هو؟ الوارث. نعم. فإن آثر الوارث
بها أحدا صار الثاني أحق بها كالمستأجرة. جاء الوارث وقال أنا والله الأرض هذه ماني فاضي لها، خذها يا فلان، فالذي آثره بها الوارث يصبح هو الذي يطالب. نعم. ليش يجبر هي صارت ملك الشخص إذا قسمناها؟ إيه؟ ليش يجبره ولا حرية التصرف الملكية يعني؟ سواء يعمرها ما يعمرها كيف؟ أن تقصد القسم يكون بين من؟ المسألة الأولى إيه؟ عجز عن عمارة أرض الخراجية وجبر على إجارتها. إحنا الآن أعطيناها أرض خراجية وقسمناها له خلاص صارت ملك يتصرف فيها كما يشاء. ليش أجبرها ويرفع يده عنها؟ وش الحكمة يعني؟ لا، هو الآن القسم يكون بين من يا شيخ عبد الله؟ بين الغانمين المسلمين. طيب، الصورة اللي يتكلم عنها الآن إذا كانت الأرض بقيت بيد الكفار. الآن أنت أيها الكافر إذا بقيت الأرض بيدك لا يجوز تعطيلها عن المسلمين، لابد أن ينتفع المسلمون بها. فإذا أنت لم تقم بعمارتها والعمل فيها فلا بد أن تنتقل من يدك. واضح الآن؟ ظنيت أنها انتقلت إلى مسلم أرض الخراجية. لا أيوة نعم. ولا خراج على مزارع مكة والحرم. قالوا لأن مزارع مكة والحرم لا يجوز بيعها وبالتالي لا يفرض عليها خراج، لأن الخراج قلنا قبل قليل وش تكييفه؟ إيش هو الخراج؟ إيش أقرب صورة له؟ أجرة. وما دامت أراضي مكة والمدينة لا يجوز بيعها فلا يجوز إجارتها. هذا وسيأتينا مسألة بيع أراضي مكة والمدينة في كتاب البيع إن شاء الله، نحرر الكلام فيها هناك. تفضل. إيه نعم. وما أخذ بحق بغير قتال من مال مشرك أي كافر كجزية وخراج وعشر تجارة من حربي أو نصفه من ذمي اتجر إلينا وما تركوه فزع منا أو تخلف عن ميت لا وارث له وخمس الغنيمة فهو فيء سمي بذلك لأنه رجع من المشركين إلى المسلمين. وأصل الفيء الرجوع يصرف في مصالح المسلمين ولا يختص بالمقاتلة، ويبدأ بالأهم فالأهم من سد بث وتعزير نهر وعمل قنطرة ورزق نحو قضاء، ويقسم فاضل بين أحرار المسلمين غنيهم وفقيرهم. نعم. هذه الذي قرأ الشيخ أنس يتعلق بأحكام الفيء، وبدأ أولا بتعريفه. كلام السابق كله في أحكام الغنيمة، الآن يتكلم في أحكام الفيء. قال وما أخذ بحق بغير قتال. بحق يخرج به ما أخذ بغير حق، بغير قتال يخرج به الغنيمة لأنها تؤخذ بقتال. من مال مشرك. طيب، هذا غالبا، وإلا فإن بعض صور الفيء قد يكون من مال المسلم، يأتينا بيانها إن شاء الله. ثم ذكر بعد ذلك صور لهذا الفيء. طبعا الفيء من جهة مورده ومصرفه من أوسع الموارد ومن أوسع المصارف، ولذلك موارده كثيرة ومصارفه كثيرة. طيب، ما هي موارده؟ قال جزية، وهذه لا تؤخذ إلا من الكافر. وخراج، هذا يؤخذ من الكافر، قد يؤخذ من المسلم في صور قليلة. نعم. وعشر تجارة من حربي. عشر تجارة من حربي أو نصفه من ذمي اتجر إلينا. عشر التجارة يعني عندنا كافر حربي يريد أن يبيع غنم، يريد أن يبيع قماش، يريد أن يبيع تمر في بلاد المسلمين، فنقول أنت إذا أردت أنك تبيع عندنا شيء في بلاد المسلمين نأخذ إيش؟ العشر، نأخذ عليك العشر. طيب، إن كان ذميا ليس حربيا أخذنا منه كم؟ نصف العشر. ولذلك هنا مصطلحات لابد من فهمها: مصطلح الفيء، مصطلح الغنيمة، مصطلح الخراج، مصطلح العشر. الخراج يكون على الأرض، والعشر يكون على إيش؟ أيوة، قد تكون ناتجة من الأرض وقد تكون غير ناتجة. ولذلك يمكن أن ذلك يقولون الفقهاء ويجتمع العشر والخراج في بعض الصور. فلو كان عندنا إنسان مثلا زرع أرضه
وهو حربي، وهذه الأرض قام بزراعتها، ثم انتقل، ثم كان هذا الحربي من ضمن الكفار أخذوا ذمة من المسلمين فدخلوا في حكم الخراج، فأصبحت هذه الأرض خراجية، يعني هو انتقل من كونه حربيا إلى كونه ذميا بصورة من الصور التي نتكلم عنها إن شاء الله في أحكام عقد الذمة. ثم زرع هذه الأرض وأثمرت هذه الأرض، أثمرت مثلا صار فيها تمر، وأخذ التمر وأراد يبيعه عند المسلمين. بالنسبة للأرض يفرض عليها إيش؟ الخراج. بالنسبة للتمر الذي يبيعه العشر. فهمت هذه؟ قال وعشر تجارة من حربي أو نصفه من ذمي اتجر إلينا. لكن هنا قيد أن العشر هذا ما يؤخذ في السنة إلا مرة واحدة، لذلك لو كان يتاجر باستمرار ما نأخذ كل مرة منه، إنما يؤخذ مرة واحدة في كل سنة. العشر 10 ونصفه 5. وما تركوه فزعا منا، وما تركوه فزعا منا، هذه الحالة الثانية اللي ذكرناها في الغنيمة، ما ذكرنا 4 صور، هذه الصورة الثانية. وما تركوه فزعا منا، فهذا حكمه الفيء. الآن نتكلم عن إيش؟ مصادر أو موارد الفيء: الجزية والخراج والعشر. وما تركوه فزعا أو تخلف عن ميت لا وارث له. إيش اللي تخلف؟ المال. أو تخلف المال عن ميت مسلم ولا كافر؟ مسلم لا وارث له. في شرح المنتهى وافق الشيخ عبد الله، قال سواء مسلم أو كافر، تمام، لكن في الإقناع قال مسلم. أو تخلف عن ميت لا وارث له، مسلم أو مسلم كافر على ما في شرح المنتهى. أو قال وخمس الغنيمة، لأن الله جل وعلا يقول واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول إلى آخره، فهذا أيضا يعتبر فيء. قال فهو فيء سمي بذلك لأنه رجع من المشركين إلى المسلمين، وأصل الفيء الرجوع. طيب، هذه موارده، عرفنا الفيء وبينا موارد الفيء اللي هي الجزية والخراج والعشر وما تركوه فزعا وما تخلف عن ميت وخمس الغنيمة. أين يصرف مصارفه؟ قال يصرف في مصالح المسلمين ولا يختص بالمقاتلة. الغنيمة تختص بمن؟ بالمقاتلة، أما الفيء فيكون للعموم. في ماذا يصرف الفيء؟ قالوا يصرف في المصالح عموما، في بناء الطرق والمستشفيات، في الدعوة، في الصرف على كتب العلم وفي طلبه، في النفقة على طلاب العلم وغير ذلك، على العموم. نعم. أي نعم. ويبدأ بالأهم فالأهم من سد بثق. يعني نحن قلنا يصرف في مصالح المسلمين، هل هذا بإطلاق؟ قال لا، نبدأ بالأهم فالأهم من سد بثق. البثق قالوا معناه إذا كان النهر يجري وصار فيه فتحة في جوانب النهر، فنسد هذه الفتحة لأننا نريد أن النهر يبقى للناس كلهم يستفيدون منه. وتعزيل نهر، وتعزيل النهر معناه تنظيفه وتنحية التراب من طريقه. وعمل قنطرة، القنطرة وش هي؟ الجسر، القنطرة الجسر. ورزق نحو قضاة، تعرفون أنهم يتكلمون عن ما يأخذه القضاة والأئمة والمؤذنون والمفتون، هذا يسمونه رزق، فيقصده أيضا هنا. ويقسم فاضل بين أحرار المسلمين غنيهم وفقيرهم. طيب، هل يلزم فيه التعديل؟ يعني هل يلزم أنه إذا أعطى الشيخ أنس 50 يعطي الشيخ عبد الله 50؟ يقولون لا يلزم فيه التعديل، وإنما يرجع إلى نظر الإمام واجتهاده. قال عمر رضي الله عنه ما من أحد من المسلمين إلا له في هذا المال نصيب. تفضل. أي نعم. فصل. ويصح الأمان من مسلم عاقل مختار غير سكران ولو قنا أو أنثى بلا ضرر في 10 سنين فأقل، منجزا ومعلقا، ومن إمام لجميع المشركين، ومن أمير لأهل بلدة جعل بإزائهم،
ومن كل أحد لقافلة وحصن صغيرين عرفا. هذا فصل في أحكام الأمان. والأصل في الأمان قوله جل وعلا: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. وحديث أم هانئ رضي الله عنها أنها أجارت أناسا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ. ويقول الفقهاء أن الكفار ينقسمون إلى 4 أقسام: القسم الأول الحربي، والقسم الثاني المعاهد، والمعاهد هو الذي في بلده، في بلد الكفار، وبينه وبين المسلمين عهد، وصورة في هذا الزمن كل من بينه وبين بلدك اتفاقيات دبلوماسية، سفارة ونحوها، هذه صورة العهد. والثالث المستأمن والمستأمن معناه هو الكافر الذي يدخل إلى بلد المسلمين بعقد أمان، مثل العمال الكفار أو العاملات في المنازل الذين ليسوا بمسلمات، جواز السفر ورخصة الإقامة، هذا بمثابة إيش؟ الأمان له. والصورة الرابعة الذمي، والذمي هو الكافر الذي يقيم في بلد المسلم، في بلد المسلمين، مع إيش؟ مع عقد اتفاق معه. واضح الآن الصور ال4؟ قال: ويصح الأمان. طيب، ممن يصح الأمان؟ ذكر شروط. الشرط الأول من مسلم، قالوا فلا يصح الأمان من الكافر، لأن الكافر يؤمن عليه ولا يؤمن هو. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم. الشرط الثاني عاقل، فلا يصح الأمان من المجنون، لأنه لا اعتبار لكلامه، ومثله الطفل غير المميز. طيب، الطفل المميز فيه روايتان في المذهب. المعتمد في المذهب أن أمانه معتبر، الطفل المميز. نعم. وما ضابطه في المذهب الطفل المميز؟ على المعتمد من بلغ 7 سنين فأكثر. الشرط الثالث المختار، والمختار خرج به أمان من؟ المكره، فهذا أمانه غير معتبر. قال: غير سكران، هذا الشرط الرابع، ألا يكون سكرانا، وهذا لأنه لا يعرف المصلحة. ولو قنا، العبد القن، وأيضا ذكرنا أكثر من مرة أن العبيد أنواع: قن ومكاتب ومدبر ومبعض وأم ولد. المبعض الذي يكون مشترك بين 2 أو 3، فيجي واحد من الشركاء يعتق نصيبه، فيبقى فيه حرية نصفه، ونصفه باقي عبد. نعم. فهذا القن المذهب أنه يعتبر أمانه لحديث ذمة المسلمين واحدة، قالوا يدخل فيها هذا. أو أنثى. الأنثى وش الدليل؟ أم هانئ، حديث أم هانئ. طبعا لما قال ولو قنا أو أنثى، دليل أن هذه المسألتين إيش؟ خلافية. نعم. بلا ضرر، هذا قيد اللي هو الشرط الخامس، ألا يكون في الأمان ضرر على المسلمين. نحن ذكرنا أن يكون مسلم عاقل مختار غير سكران، أن ألا يكون في عقد الأمان ضرر. قالوا: والضرر هنا إما أن يكون عاما أو خاصا. فمن الضرر العام لو كان بين المسلمين والكفار عهد على عدم تمكين أحد من الدخول إلى بلاد المسلمين، وبالأمان ينتقض هذا العهد. يعني أنت تعقد عقد أمان مع الكفار على أنه لا يدخل أحد من الكفار، ومن الشروط والبنود أنه لو دخل أحد فالعهد منتقض، فالآن يصبح هناك ضرر. ومثل الضرر الخاص تأمين المفسد من المشركين كالسارق ومن يسعى بنشر الفساد ونحوه. قال: في 10 سنين فأقل، هذه مدة الأمان. الأمان يكون محددا بمدة 10 سنين، وهذا هو المذهب. وتوجد رواية في المذهب أخرى أنه يجوز الأمان أكثر من هذه المدة بحسب ما يراه الإمام من مصلحة. طيب، ما دليلهم على 10؟ في صلح الحديبية، وأن النبي صلى الله عليه وسلم اتفق مع المشركين على وضع الحرب كم؟ 10 سنين. نعم. وقالوا أن الأكثر من 10
قد تؤدي إلى أحد أمرين: إما أن تؤدي إلى ضعف المسلمين في باب الجهاد، وإما أن تؤدي إلى تقوية الكفار، لأن العشر أكثر منها معناها يكبرون أولادهم ويتقوون يصيرون أقوياء. نعم. منجزا ومعلقا. منجزا ومعلقا هذا جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم لما دخل مكة، قال صلى الله عليه وسلم: من دخل داره فهو آمن. وإيش؟ ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بيته فهو آمن. نعم. ومن إمام لجميع المشركين. الآن يقول الأمان، صدور الأمان إما أن يكون من الإمام، وإذا قيل إمام من المقصود به؟ الخليفة الحاكم الأعظم، أو من أمير بلدة، أو من أي شخص. فأتى بالصور الثلاث، قال: ومن إمام يعني إمام المسلمين لجميع المشركين، ومن أمير، الأمير الذي يكون على جماعة أو على بلد، لأهل بلدة جعل بإزائهم. يقولون لو كان عندنا بلد من بلاد المسلمين وبإزائه بلد من بلاد الكفار، فالذي يحكم هذا البلد من بلاد المسلمين يجوز له أن يجعل لهذا البلد من الكفار إيش؟ الأمان بجانبهم. نعم. ومن كل أحد من أحد الرعية لقافلة وحصن صغيرين عرفا. القافلة يعني التي تريد الدخول إلى بلاد المسلمين للتجارة ونحوهم، والحصن وقيده بالعرف، قيد ذلك بالعرف، وإن كان جاء في بعض الأقوال في المذهب أنه قيدوه ب100، بأن يكونوا 100 فأقل. تفضل. أيوة. زي الاتفاق في بين. أي نعم، اتفاقيات، صدقت. نعم. ذكر يا شيخ أن المدة 10 سنوات. أي. وفي مدة ال10 سنوات نختل هذه الأشياء من الشروط هذه، هل يفسد أي نعم، ينتقل. أي نعم، صحيح. أي. الذمي له بلد وديره، والمستأمن لا. هذا الفرق. يعني أعطيك صورة: النبي صلى الله عليه وسلم لما دخل المدينة عقد عقد ذمة مع من؟ مع اليهود. واليهود كانوا موجودين في خيبر، وكانوا موجودين في المدينة 3 طوائف: بنو النضير، بنو قينقاع، بنو قريظة. فكانوا كلهم في المدينة، فكانوا في بلادهم وفي ديارهم، وعقد النبي صلى الله عليه وسلم عقد الذمة معهم على أن يبقونهم ولا يعتدون على المسلمين ولا يعترضونهم حسب البنود التي جاءت في اتفاق النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا بقوا في بلدهم. أما الأمان فمعناه أن كافر ما له بلد عندك، مثل صور ذكرت لكم صور العمال، هو لا يوجد له بلد، ليس في البلد المسلم بلده، ولكنه يأتي من هناك. طبعا احنا في المملكة الحمد لله بلد إسلامي كامل فما نتصورها، لكن في بلاد أخرى تكون نسبة المسلمين مثلا 60% والباقين ما هم مسلمين، فلا بد أن تحفظ حقوقهم. نعم. ها؟ أي نعم، إذا كان مقيد، مثل المذهب قالوا إذا كان بقي في المدة فنعم يورث، يعني في 10 سنوات. لو كان حربي لا الحربي خرج. تفضل. ويحرم به قتل ورق وأسر، ومن طلب الأمان ليسمع كلام الله ويعرف شرائع الإسلام لزم إجابته ثم يرد إلى مأمنه. ما الذي يحرم بعقد الأمان؟ نحن ذكرنا معنى الأمان وشروطه وممن يصدر ومدته. طيب، ما الذي يترتب على عقد الأمان؟ قال: يترتب عليه تحريم القتل. يعني إذا حصل الأمان لهذا الكافر فيترتب عليه أنه يحرم قتل الكافر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وهذا في الصحيح. فدل على أن الكافر إذا عصم دمه بالأمان أصبح معصوم الدم مثل المسلم. ولذلك الفقهاء لما يتكلمون حتى في شروط القصاص في كتاب القصاص يتكلمون أن يكون معصوم الدم، يقولون معصوم الدم 4: المسلم والذمي والمعاهد والمستأمن، كلهم معصوم الدم. الأمر الثاني يحرم به من؟ يحرم به الرق، لا يسترق. والأمر الثالث الأسر، فلا يؤسر. أمر الرابع يحرم أيضا أخذ ماله، يحرم أخذ ماله أو الاعتداء عليه بأي وجه من أوجه الاعتداء.
ثم قال المصنف: ومن طلب الأمان ليسمع كلام الله ويعرف شرائع الإسلام لزم إجابته ثم يرد إلى مأمنه، لأن الآية في هذه الصورة: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. وقد حكى ابن قدامة رحمه الله الإجماع على هذه الصورة. تفضل. والهدنة عقد الإمام أو نائبه على ترك القتال مدة معلومة ولو طالت بقدر الحاجة، وهي لازمة يجوز عقدها لمصلحة، حيث جاز تأخير الجهاد لنحو ضعف بالمسلمين ولو بمال منا ضرورة، ويجوز شرط رد رجل جاء منه مسلما للحاجة وأمره سرا بقتالهم والفرار منهم، ولو هرب قن فأسلم لم يرد وهو حر، ويؤخذون بجنايتهم على مسلم من مال وقود وحد، ويجوز قتل رهائنهم إن قتلوا رهائنهم، وإن خيف نقض عهدهم أعلمهم أنه لم يبق بينه وبينهم عهد قبل الإغارة عليهم. هذا الفصل فيه مسألتان كبيرتان: المسألة الأولى مسألة الأمان، والمسألة الثانية مسألة الهدنة، وفيه تشابه في صور وفيه اختلاف في صور. عرف الهدنة قال: عقد الإمام أو نائبه على ترك القتال مدة معلومة. إذن هو لم يحددها بإيش؟ بالعشر. في الأمان قبل قليل قيدها بأن تكون 10 سنوات، هنا قال مدة معلومة ولو طالت بقدر الحاجة. ولو طالت دليل أن هذه المسألة خلافية، ولذلك المذهب فيه روايتان. معتمد المذهب ما ذكر هنا أنها تجوز ولو لمدة طويلة لكن تكون بقدر الحاجة. الهدنة أن يتفق المسلمون مع الكفار يقولون: لا تعتدوا علينا ولا نعتدي عليكم. أي نعم. ودليلهم على هذا ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية اللي ذكرناه قبل قليل. ثم قال: وهي لازمة. وهي لازمة، الهدنة تصبح لازمة من الطرفين، من المسلمين ومن الكفار. ومن ما ذكره الفقهاء في لزومها أنها تورث، فإذا مات مثلا الحاكم الذي عقد هذه الهدنة توفي وتولى بعده حاكم آخر فتستمر الهدنة. يجوز عقدها لمصلحة، حيث جاز تأخير الجهاد لنحو ضعف بالمسلمين. قالوا: نحو ضعف المسلمين عن القتال أو مشقة في الغزو أو مانع في الطريق أو غيرها، ولو بمال منا ضرورة. ولو بمال منا يعني هذه أيضا صورة خلافية، فهل يجوز أن نتفق مع الكفار على أن ندفع لهم مال ونجري معهم هدنة؟ المذهب يقول نعم، ولو اضطرينا أن ندفع لهم هذا المال. قالوا: قياسا على افتداء الأسير، فالأسير يفتدى بالمال. ويجوز شرط رد رجل جاء منهم مسلما للحاجة. ويجوز شرط رد رجل هنا هل تخرج به المرأة ولا هو يقصد به العموم؟ تخرج. الدليل؟ أيوة، لا تخرج المرأة، لأن الله جل وعلا قال: فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، فدل على أن المرأة لا ترجع. فهنا يجوز شرط رد رجل، هذا مقصود لفظ الرجل، جاء منهم مسلما للحاجة. وهذا دليله أيضا موقف النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية، لأن الكفار ماذا اشترطوا؟ قالوا: إذا جاء أحد منا مسلم ترده يا محمد صلى الله وسلم على نبينا محمد، وأما من جاء منكم أنتم أيها المسلمون ما عاد يريد الإسلام ما نرد لكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم رضي بهذا الشرط، وعمر غضب، ونتج عن ذلك خبر أبو جندل وأبو بصير وغيرهم من الصحابة. قال: وأمره سرا بقتالهم والفرار منهم. النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال لأبي بصير؟ قال: ويل أمه مسعر حرب لو كان معه رجال. لو كان معه رجال، هذه الماحة من النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بصير أن يكون رجال معه. أي نعم، فهذا معنى عبارة المصنف: وأمره سرا بقتالهم والفرار منهم. ولو هرب قن فأسلم لم يرد وهو حر. ولو هرب قن يعني حال هروبه كان عبدا
ثم أسلم فإنه لا يرد، يعني يترتب عليه أنه لا يرد، ويترتب عليه أنه يملك إيش؟ الحرية بالإسلام، ملك الحرية بالإسلام، لقوله جل وعلا ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. كان قنا عند الكفار. نعم. ويؤخذون بجنايتهم على مسلم. ويؤخذون من هم؟ أيوه، الذين في الهدنة من طرف الكفار على المسلمين. أيوه، كسرقة وقود مثل الجناية على النفس أو دونها. أي نعم. وحد. ويجوز قتل رهائنهم إن قتلوا رهائننا. ثم قال وإن خيف نقض عهدهم. طيب، إذا أجرينا هذه الهدنة ثم خشينا أن الكفار لا يلتزمون بها، فمن مزايا الإسلام أنه ما قال مباشرة، قال لابد أن من أمرين. الأمر الأول أعلمهم أنه لم يبق بينه وبينهم هدنة قبل الإغارة عليهم، فيعلمهم ولا يغير عليهم، لقوله جل وعلا وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. نعم. أي نعم. طيب، الكفار المعاهدون هنا لهم 3 حالات: أن يستقيموا على العهد، فهنا يجب أن نستقيم معهم، لأن الله قال فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم. أن ينقضوا بندا من بنود العهد أو مقتضياته، فهنا إيش؟ نقضوهم، ينتقض عهدهم ولا نحتاج أن نعلمهم لأنهم بادرهم بالنقض، لقوله جل وعلا وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا إيمان لهم لعلهم ينتهون. الصورة الثالثة التي ذكرها المصنف ما نقضوا لكن نخاف منهم، فهنا نعلمهم قبل أن نغير عليهم. يمدينا نبدأ في هذا الباب ولا نبغى نخلص ها؟ طيب اقرأ يا شيخ. باب عقد الذمة وأحكامها. الذمة لغة العهد والضمان والأمان، ومعنى عقد الذمة إقرار بعض الكفار على كفرهم بشرط بذل الجزية والتزام أحكام الملة، والأصل فيه قوله تعالى حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. نعم. تكلم هنا في آخر باب وهو باب عقد الذمة وأحكامها، وعرف الذمة ابتداء لغة العهد والضمان والأمان، ومعناها إقرار بعض الكفار على كفرهم بشرط بذل الجزية والتزام أحكام الملة. لماذا قال بعض الكفار؟ لماذا قال الكفار؟ أيوة، لأن الكفار ليسوا كلهم، أيوة، ولا يقبل منهم كلهم إيش؟ لا يقبل منهم كلهم عقد الذمة، وإنما يكون من بعضهم. والذين يكون لهم عقد الذمة 3: اليهود والنصارى والمجوس. اليهود والنصارى والمجوس، فخرج من؟ والوثنيين والملاحدة وغيرهم. نعم. ثم ذكر هنا قال بشرط بذل الجزية، سيتكلم عن الجزية، والتزام أحكام الملة. والتزام أحكام الملة لأن الله جل وعلا ذكره هنا في الآية، قال حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. طبعا هناك أدلة أخرى على عقد الذمة، أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ الجزية من مجوس هجر، وسيذكره المصنف. والدليل الثاني حديث المغيرة أنه قال لعامل كسرى يوم نهاوند أمرنا نبينا رسول ربنا أن نقاتلكم حتى تعبدوا الله وحده أو تؤدوا الجزية. وفي حديث بريدة عند مسلم فإنهم أبوا فسلهم الجزية. والإجماع على ذلك حكاه ابن قدامة والشارح في حق أهل الكتاب اليهود والنصارى، أما المجوس فليس فيها إجماع. طيب، بذل الجزية والتزام أحكام الملة، ذكروا 4 أحكام يلتزمون بها. الحكم الأول إعطاء الجزية وذكره. الحكم الثاني ألا يذكروا دين الإسلام إلا بخير، لحديث علي رضي الله عنه أن يهودية كانت تشتم النبي صلى الله عليه وسلم وتقع فيه، فخنقها رجل حتى ماتت فأبطل النبي صلى الله عليه وسلم دمها.
الحكم الثالث ألا يفعلوا ما فيه ضرر على المسلمين. والحكم الرابع أن تجري عليهم أحكام الإسلام في النفس والعرض والمال إلا فيما يكون حلالا في دينهم، وسنذكره إن شاء الله بالتفصيل في الدرس القادم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.